لك يما جني نعلى على ودي. واخويا والله جني، والله جني، ما مصدق، تعال اصعد وياي ونشوف. وين الجن اخوي؟ انت مخبل، انت مخبل، انت مخبل. عظم، شوف، تعال نصعد، تعال نصعد. امشي نصعد، جاب ليش ما تعال نصعد ونشوف الجني. ام ده ابوي خلف له يوم، خلف له اسفنجه وانا هذا. والله جني، نمشي، خلينا نصعد. يلا امشي اصعد. يوم طلع عليك. امشي، انا خافي ام داك اسفنجه. تعال خويا، ذاك خويا هناك ورا البرج مالتي. وينك؟ هذا. وينك؟ هذا، هذا هناك جني، روح. وين الجني؟ اذا هو زلمة خليه يطلع، وين الجني؟ صدق كذي بنت خايف، اذا هو زلمة خليه يطلع لي الجني. لك لك سليم. اللهم انعل الشيطان، اللهم انعل الشيطان. لا اللهم انعل الشيطان ولا ذن السوالف، تعال يوم التفطور. خويا انت اللي تسمي نفسك جني، هسه اني اعذرني ما اقدر احفظتك لان بيه سكر وضغط. تدري بيه سكر وضغط وجلطه، ثلاثة بيه. راح اصيح لك لاخويا الزغيون. خويا زيوني، زيوني. اخ تعال، انا عندي شغله، انا قلت لا حهد عليك، بس انت اذا زلمة تلزمني اياه. هدني. لا. هدني عليه، هدني. لا خويا، لا. هدني ابن الطلاق لك باي شرده، هدني. لا خويا، لا لا لا. هدني باي قلبه ابن الكلب، لكن ابن الكلب. والله يا الله الواد متخاف من الجن، هو شو راح يسوي لهم؟ بس ياكلهم. أحبه صار بجني، أحبه صار بجني، ويلي قتلني وحيل جنني، قتلني وحيل جنني، وإذا ما يطلع الجني شكو عايش بعد آني، شكو عايش بعد آني، هذا الجني مستهتر، هذا الجني مستهتر، خبيث وحيل متهور، خبيث وحيل متهور، يلا وإذا الجني ما يتحور شكو عايش بعد آني، شكو عايش بعد آني، أنا الأحبة صار بجني، أحبة صار، ويلي قتلني وحيل جنني، قتلني وحيل جنني. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اذا عجبكم هذا الفيديو اعملوا لايك او اشتراك في القناة. شكرا.